السلام عليكم اخواني ورحمة الله وبركاته. اخوان، يعني عجبتني فكرة للفرخه الملكي اسويها، واللي هي عش. يعني عندي فلوس، يعني نقدر نشتري بيت وعادي، ماكو طبيعي، بس يعني حبيت اسوي هاي الفكره. زين، شوفوا هذا العش، حبيت اسويه، نسوي وياكم. شوف شو راح نسوي. قصيت السيم، تمام. هسه انا كملته، انا خلصته، يلا صورت لكم اياه. تقص هيك السيم، هيك قياس، تخلي ايدك، شوف، قد اربع اصابع، وتخلي اهم شيء هذني يطلعن. يعني ليش يطلعن؟ هسه اراويكم. بس اقص دائرة من هذا. هسه عندي هاي القوطيه مال الحليب مثلا، انا صار قياسي شنو هو؟ صار قياس القوطيه مال الحليب. شوفوا اخوان هاي القصه، زين، صار قياسي مثلا القوطيه مال الحليب، خليت القوطيه مال الحليب قياسي. راح اقص داير مدايرها، او اقصها مربع وبعدين اسويها دائريه، وبعدين اكمل لكم شلون. دقيقه. اخوان، باوعوا هنا، شوف هذا قصيته، شوف شلون مبين لو ما مبين؟ تمام. هسه راح اراويكم شنو اللي اسوي. هسه صار مربع، اجيب هذا المشبك اللي قصيته وقعد عليه. انا ليش قلت لكم هذا اهم شيء؟ اهم شيء هذني، هذا على المود يركب بيه، يركب هيك، والفه عليه. باوعوا لي ثواني. شوف اخوان، نجيب هذا السيم، قاعدة هيك وتلفه، يعني ما يراد لها شغلة سهلة. شوف، شغلة سهلة. تمام. ألفه هيك، يعني السيم أربطه، انتهت. هاي السيم ربطته، انتهت. يعني الفاخت اخوان، الفاخت يحب يعني شغلة بأنه مشبك او فد شيء يسوي عشه به. تمام. هسه جاي تشوفون اللي جاي يسوي، جاي يلف بس السيم عليه، اركبه هيجي الف السيم عليه، جاي اركبه هيك والف السيم عليه. ان شاء الله مو صعبة، سهلة، كلش سهلة. شوف هذا، يعني اذا تصير هوسة او فد شيء عادي تقدر تتلافاها، تصفيها، تقدر تصفيهن. تمام. تقدر تصفيها. اخوان، على كل حال طلعت، يعني هذا صراحة قصيت من عده لأن شفته شوية صار عالي، قصيت من عده، شفته صار عالي. فعلى كل حال هاي النتيجة. المهم احنا يظل عندنا ان شاء الله بس تركيبهن بعد. تمام، نسوي لنا كم واحد من عندهن ونروح نظل نركب. اهم شيء ان شاء الله وصلت الفكرة شلون تسوونه، على المود تسوون الفخ.